بسم الله الرحمن الرحيم. هوضح الآن حل تمرين 21 صفحة 54. التمرين يقول: مثل منحنى الدالة الآتية بيانيا f of x تساوي ناقص x تربيع عندما x أقل من سالب 2 و3 عندما x أكبر من أو يساوي سالب 2 أقل من 7 وx ناقص 5 الكل تربيع زائد 2 عندما x أكبر من أو تساوي 7. طبعا السؤال يقول مثل منحنى الدالة بيانيا. معنى الكلام هذا إنه المطلوب تمثيلها بيانيا أي على شبكة التربيع باليد وليس باستخدام الحاسبة البيانية. عشان أرسم منحنى الدالة f of x في الفترات الثلاثة لابد إني أنا أرسم خطوة خطوة. فحبدأ بالفترة اللي على اليسار. عندي الدالة قيمتها ناقص x تربيع عندما x أقل من سالب 2. طب حفكر دحين حقول الدالة اللي هي ناقص x تربيع، إيش الدالة الأم لها؟ الدالة الأم لها هي عبارة عن x تربيع. إذا أول خطوة أرسم الدالة الأم للدالة ناقص x تربيع وهي الدالة x تربيع. هذا عندي منحنى الدالة x تربيع. عندي الدالة هنا مضروبة في سالب، معناته يوجد انعكاس حول المحور x. إذا هاخد الدالة الأم اللي رسمتها وأوجد انعكاسها حول المحور x. لما أوجد انعكاسها حول المحور x طبعا أنا أكون عارفة إنه المنحنى الأم للدالة x تربيع يمر بالنقاط 0 0 1 1 وناقص 1 و1. إذا معناته هاخد انعكاسات النقاط الثلاثة هذه حول المحور x. والنقطة 0 0 انعكاسها حول المحور x هو نفسه. النقطة 1 1 انعكاسها هو 1 وناقص 1. النقطة ناقص 1 1 انعكاسها هو ناقص 1 وناقص 1. بعد كده أوصل بين النقاط الثلاثة فينتج لدي المنحنى التالي. الآن أنا عندي الدالة قيمتها ناقص x تربيع عندما x أقل من سالب 2. معناته أنا ما أبغى أخذ المنحنى هذا كله، لابد إني أنا أخذ الجزء فقط اللي هو أقل من سالب 2. فأنا عندي هنا الإكس يساوي سالب 2، إذا معناته هاخذ الجزء الأسفل اللي هي على يسار السالب 2 وأمسح الجزء اللي على يمين السالب 2. بعد ما أمسح الجزء اللي على يمين السالب 2 هيكون الشكل النهائي بالطريقة هذه. طبعا أنا هحط هنا دائرة مفتوحة عشان عندي هنا الإكس أقل من سالب 2. إذا انتهيت من الفترة اللي على اليسار. الآن أبغى أرسم الدالة f of x تساوي 3 عندما x أكبر من أو يساوي 2 وأقل من 7. طبعا هذه الدالة هي عبارة عن خط مستقيم يوازي المحور السيني ويقطع المحور الصادي في النقطة 0 و3. لكن أنا عندي الفترة هنا محددة من ناقص 2 x أكبر من أو يساوي ناقص 2 أقل من 7. إذا حتكون عبارة عن قطعة مستقيمة مغلقة من عند الناقص 2 مفتوحة من عند 7 وتوازي المحور x. يعني شكلها النهائي حيكون بالطريقة هذه، مغلقة من عند الناقص 2 ومفتوحة من عند 7. ليه؟ لأنه عندي هنا علامة اليساوي وهنا لا توجد علامة اليساوي. الخطوة الثالثة إني أرسم الجزء الأيمن. الجزء الأيمن هو عبارة عن x ناقص 5 الكل تربيع زائد 2 عندما x أكبر من أو يساوي 7. برضو حقول يا ترى ما هي الدالة الأم لهذه الدالة؟ الدالة الأم لهذه الدالة هي عبارة عن x تربيع اللي هو المنحنى الممثل اللي أنا مثلته قبل كده سابقا، الأزرق المنقط هذا. أنا الآن أبغى أرسم المنحنى x ناقص 5 الكل تربيع زائد 2. فهاخد المنحنى الدالة الأم هذا وآخذ النقاط الثلاثة اللي هي 0 0 و1 و1 وناقص 1 و1 وأجري على النقاط الثلاثة هذه انسحابات بمقدار 5 وحدات إلى اليمين ووحدتين إلى الأعلى. فحبدأ بالنقطة 0 0 أسحبها 5 وحدات إلى اليمين ووحدتين إلى الأعلى. 1 2 3 4 5 وحدات إلى اليمين ووحدتين إلى الأعلى 1 2. فحتكون النقطة الناتجة هنا. إذا هذه النقطة هي عبارة عن النقطة 0 0 بعد ما أجريت لها انسحاب بمقدار 5 وحدات إلى اليمين ووحدتين إلى الأعلى. همسك دحين النقطة 1 و1 وأجري عليها نفس الانسحاب، أي 5 وحدات إلى اليمين ووحدتين إلى الأعلى. 1 2 3 4 5 ووحدتين إلى الأعلى 1 2. حتنتج عند النقطة هذه.
نفس الشيء آخذ النقطة ناقص واحد وواحد وأجري عليها انسحاب بمقدار 5 وحدات إلى اليمين، 1 2 3 4 5 ووحدتين إلى الأعلى 1 2 بالطريقة هذه. بعد كده هوصل بين النقاط هذه فينتج عندي المنحنى الذي أمامكم. هذا هو المنحنى. طيب المنحنى اللي أمامنا هذا مرسوم في الفترة كلها، أنا أبغاه في الفترة اللي هي x أكبر من أو يساوي 2 7 x أكبر من أو يساوي 7. إذا معناته أنا أبغاه في الفترة اللي أكبر من أو يساوي 7، يعني أبغى الجزء الأيمن من هنا، يعني أبغى أمسح الجزء الأيسر اللي في الناحية هذه. إذا في النهاية بعد ما أمسح الجزء الأيسر اللي هو يسار 7 هيكون الشكل النهائي عندي بالشكل هذا. إذا هنا عندي تمثيل الدالة f of x في الفترات الثلاثة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.